الكل لازم يسمع الفيديو ده يا جماعه. لازم حضرتك عندك رسيفر زي كده، لازم تسمع الفيديو ده ضروري عشان خاطر مصلحتك. دلوقتي في ناس بتشغل دماغها يا جماعه، الادابتور ده بيبوظ ثواني كده. الادابتور ده دلوقتي في مشكله، او السلك ده اتقطع زي كده، السلك بتاعه اتقطع كده اهو. تعمل كده، ادي السلك اهو، ادي الادابتور الاساسي. بنعمل ايه بقى دلوقتي يا جماعه؟ يجي العميل يشغل دماغه ويروح عامل كده ويوسع دول كده ويروح حاططهم في الكهرباء مباشر. طب انا الادابتور ده لازمته ايه؟ الادابتور ده لازمته دلوقتي بيديني 12 فولت، 1 امبير او 2 امبير، عشان خاطر البورده دي تمشي معاه. لكن دلوقتي اديته يعتبر طالما الجهد كامل، يعتبر خد الفولت كامل اللي هو مع 24. بص عامل ايه؟ طير الاي سي بتاع الاشاره، وربك يستر ما يكونش طار معاه حاجه تاني. شوفوا يا جماعه، يا رب اكون واضح قدامكم. عشان كده بتقول لك انت يعني ما تشغلش دماغك بالله عليك، الهاتف كده باظ او في حاجه او اتقطع من هنا